الجزائر، يا بنات الجزائر، يا اللي خليتو قلبي حار. يا واجبك ليا خيرا، انت كبيرة وانا زعال والله لا غاية. انا نوض الصباح نمسح ونسيق وندير الفطور ويا راقده. هذا لابويا قال لي زير روحك، قال لي انت راجل، انت تقدر لي المشعل مورايا. وما قالت لي يا وليدي زوجتك بس حمر لي وجهك، يا وليدي جا حمر لك يا على ما كاينش كاين. لا لا ما كان والو، يرقدي يرقدي. عيد التالي عيد المرأة. وعيدكم مبروك. ها ورانا انا راني سيق وننفض في الغبرة. شوفي شوفي كما كيس. لا باغي تزيدي تقعدي زيدي قعدي. ها اصبح الخير. تفضلي تفضلي. لاباس الحمد لله. ها من عيدكم؟ انا لا صاي بديت في الفوتايات راني ننفض فيهم وكاع ونبغى. شوفي نقول لك حاجة، انا نبدا في التسياق. شوفي راني نقول بالك ندير لك. شوفي كاع الماكلة كليناهم، انت اللي في بالك شياله زعما قولي لي. كي بوزلو بوزلو في عند المرأة يا شوفي غادي ندير لك واحد الكغاتان بالبطاطا. يعني نقول لك قولها انت، انا راني معروضة والله. والله اديني معاك. لا لا هذيك ما نقعدش بزاف، هذيك نروح نكوافي دركا نولي شابه ونولي نعاود نبدل. واه واه جيبي لي كار. لا لا فليكسيلي فليكسيلي تاع 10,000 ولا 5. يا ودي انا عندي ما نهضر. اي من طولي عليا زعما، انا باغي نبيبي ونعيط. من طولي عليا زعما. ما عليش ما عليش. سمح فيا. لا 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 ما نبغيش. روحي والله كوافي ونجي. اي روحي روحي بس يا الطريق من تقطعي التوتوار، من تقطعي الطريق. صح. ولما تعرفي تقطعي شوفي بوليس يقطعك. d'accord d'accord d'accord. oui oui. اي يا نسيت حاجة. وراهم جايبينها مورانا. واه والعين راهي كاينه. كاينه كاينه وراه كاين كاين. بس كاش واحد يطبطب علينا. déjà طلعت كاع ما تد الباب زيا قطعته. كاين. بالك يعينونا انا وياك. والله. خيارين. دير الموسيقى رقص على روحك. قولي والله. ما تخلي حتى واحد صح. يجي عندك. صح صح. والو. و déjà باه تتهناي بلعي ودي المفتاح معاك. صح. oui روحي روحي. oui oui في القلب. يا ودابزيني وما عليش، زعفيني ما عليش، تروحي عليا. لا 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 قدور. واي هذا شو يا راه محلول. oui oui قدور. ها اختي. السلام عليكم. سلام. ويش هي؟ لا هذه تعرف كيفاه؟ هذه كانوا ناشرين وانا كنت في السطح، جيت بعد زعما نتخطى القش، هي لصقت لصقت هي لصقت. واه لصقت. عرفتك راجل في الدواره قدور. مازال راجل انا. واه. والله. شوالا على بالك بلي الباب ستو محلول يا. واه واه. مولات السكنة راني كاري عليها شهرين مازال ما خلصتهاش. بالك يجي عندك واحد وما تخلصنيش وما دبرليش دراهمي. انا خايف. شاك خايف؟ انا خايف من انت شقر هاك داير. راجل بسلامتك تخاف. بصح انت ما شفتش كي دايرة. انا نهضر معاها كيما والله يروحوا برا نتقهوى. لا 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 نتقهوى هنا، انا جيت من الدوار باش نتقهوى عند ولد عمي. صح نوض من ال tapis وسختو، نوض نقعد في الفوتيل. كون بعد جيت عند ولد عمك او كنت دوشت. جيب ريحتك. انا الشيطان. يا ودي كنت في البحيرة جيت direct انا. جيت direct صوت الكار راكب ركبت معاهم. على الشيطان انا عمي على الشيطان. اسمع الا بغيت تسلم انت ونسلم انايا نروحوا نتقهوى برا. لا نتقهوى هنا، نتقهوى عند ولد عمي، ولد عمي راجل ولا بطلنا؟ راجل. هيا نتقهوى هنا. ايه واش جابك عندي؟ قالوا لي راك بخير عليك هنايا وراه عندك السكنة وراك. الحمد لله شوف ربي فرج عليا. قالوا لي باش تزوجني. علاه قالوا لك انا يا قاضي؟ أنا ولد عمي قالوا لي ولد عمك يدبر عليك في مدينة، قالوا لي كاين نساء وقالوا لي ولد عمك يدبر عليك. يا ودي اختك روح ثم للدوار، كاين يا بنت الدوار تقدع لكم السهرة، دير لك البغرير تفتن لك، يا هنايا والو. انا نقول لك لا لا لا، تاكل سفنج ناكل سفنج في الدوار. لا هنا. الساعة منين نهبطوا نتقهواو تحت؟ لا لا مول السكنة غادي تجي. ما تجي ولا انت راجل ولا بطلنا؟ راجل. هيا شاي. بيتزوج. واه. شوف نقول لك. واه. الاولى لا بتزوج بنت اللي كنت تقول عليها. بنت مدينة. ايوا. الاولى حمر عينك كيما انا. انا والو، انا من تشوفني تولي هاك دير. واه. لا هذيك قلت لك تاع الحبل. واه. فهمني؟ والزوجة انا déjà خطره قاعد في ال chambre نتفرج في فيلم تاع ترك. واه. قلت لها جيبي لي قهوة، جابت لي لاتاي. في ميزك اش تدير؟ شادرت. حامي فرغت على راسها، هاك دير مني انا. ما صرا لها والو؟ كيفاه امها تسقي، اختها تسقي، بابا يسقي، والو انا الهضرة ما تهضرش معايا. هاي روحوا القهوة نتقهوى تحت. اودي تنسي فيا نتقهوى عند ولد عمي انا، ريح وريح. لا لا قعدت عندي تتقهوى. واه. وتشرب وتعشى وتفطر. يا تفطر ولا لا تفطر؟ نقول لك حاجة ثانية، المراة زاير عليها. واه. ماشي داخله خارجه هالحمام، ها عندي عرس. يا هاو و déjà راهم عندهم العرس، عيد الام وعيد المراة وعيد، فهمتني؟ قعدوا العرس تروح لهم. حنا في الدوار ما عندناش هادو صوالح. هنا في الدوار عارف كي دايرة. يا زي روحك هنا صباح ما تنوض تحلب البقرة. واه. هنا ما تنوض راهي في ال marché. والله لا جات. هذه شكون هذه؟ مولات سكنه قلت لك. وي واه. شو ولات؟ ولات سكنه جات. ولات سكنه راك خايف تا راجل، قلت لي راجل. لا. واه دخلي الباب راه محلول. جدك هذه. روح ادخل ادخل ادخل، شوف من بعد فاهم. ادخلي ادخلي. كي راكي دايرة؟ اوه كي جا عليك الشعر. اوه كي راكي دايرة؟ شحال خسرت عليه؟ شحال؟ 500. يا ودي 600 ما تكبرش فيك. انا نتمشى وما هي يبلقوا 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 من بعد. شوفي من بعد نوزع لك ملحة ولا نرقيك ولا. شفتو ذاك الاخر هذاك الجار هذا كان عام يشوف فيا كيما تواتي بالعربي هذا. او حوجي يا حوجي واحد العين عنده وانا جا غير هكا هكا. مالك؟ او انت من روحتي ماشي خليتي الثقة محلولة؟ ايه صح. ضربني الريحة القرزيه. لا يا كاين مالك؟ لا قلت لك البارح من كليتنا اللحم هو تاع عظم رقيق انايا. الريحة حكي والو. واه نيشان نيشان كيما كتقولي اللي حكي والو. نيشان لا ماشي كريزي. شتي من روحتي انت هي جا مول القرعة تاع الغاز قال لي ندخلها لا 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 ريحه النعاج. واه نيشان واه نيشان. لا هو ذبحوا خروف عندنا. ذبحوا خروف عندنا. شكون هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. واه شكون هذا؟ جن؟ لا ماشي جن هذا، عرفته عرفته هذا عرفته. قريلو جا مع السبالات. شي لا قدور شي قلت؟ سوي لا انا قدور يهدر واه بشوية هي بشوية هي بشوية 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 ما توشيش راكي مكوافيه. هذا من جنب يطلع مع التيوات. يطلع هذا كيما هذا قريلو يطلع يديرها. قدور ماني فاهم والو. قدور شو قدور؟ واري ارواح الشارف ارواح. هذا شكون؟ قلت لك شحال من خطره بلي هذا ما يجيش هنا. لا وانا ما نعرفوش كاع تصدق. هيا الشارف خرجه. هيا قالت لك برا برا، قالت لك وين برا هذه؟ قلت لك برا، قالت لك برا. قدور انا ولد عمك انا جاي خرج. نعرفك انا ولد عمي، انا عمري ما عندي عمي انا وي خرجه. هيا برا. وين برا قدور؟ يا قالت لك برا برا. انا ولد عمك قدور بغيت تسمح فيا انا. هذه ارواح الشارف. هضري معاه هضري معاه. ارواح زيارة، عطية زيارة بالك. واه بالك يروح. هذا تاع زيارة. قالت لك برا وانا ذا ما عندي هي برا. اخرج خويا اخرج. هذا ولد عمي كي نخرج انا في دار ولد عمي نخرج. يا ولد عمك. واه سمو قدور هذا. شنو تدير عنده ده ولد عمك؟ هذا بيزوجني. ما نعرف والله ما على بالي. تزوج الناس؟ لا عندنا إيه، كيف زوجك ما فهمتش. شوفي هذا قدور ولد عمي. واه. شكون معنا في الدوار. صار اسمه الشارع دروك شا قدور. انا غلطيني في غلط زيادة هذا ما كان. إيه، هذا كان يسكن معنا في الدوار. صح. وجا لهنا عندكم المدينة. صح. هو راه ساكن هنا. ايش قال لك؟ هيا دبر لك قال مرا ولا ما دبرلكش؟ قال لي ندبر لك، قال لي déjà قال لي لازم تزير روحك مع المراة. واه زي روحك. شا قال لي خاطر انا المراة قلت لها جيبي لي قهوة، جابت لي لاتاي دفقت له على راسها حامي. اوه شو يكذب. ايش قال لك فاني؟ وقال لي مولات الدار قال لي تاني دراهم تاع الكريه انا نخلصك. يا اوه شو يكذب. هذا شكون يحكي؟ برا برا قلت لك برا برا. جبت خرج. هذه لا خاصك الدراهم تاع الكريه نخلصك. اسمح لي برا، اسمح لي برا. ولا كاينه حاجة. واه برا اني جاي برا. هكا طرد ولد عمك يا ودي برا. والله قلت لهم كاع في الدوار. يا ودي روح برا ولد عمي. حاصلين جابوا l'adresse جاو يجروا. خليه والله العظيم معليش معليش. شا تشري في شي قرعه ريحه تاع 45 ونشري لك ولا لا قولي والله قولي والله تتخلصي تتخلصي. اي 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 روحي والو. déjà غادي ندير ال brique في الباب والو واحد ما يدخلش عندنا. هي روحوا شكون يحكم؟ شكون يضرب الصفحة؟ بصح نقول لك حاجة معليش في عند المراة معليش متفاهمين متفاهمين معليش. الجزائر يا بنات الجزائر يا اللي خليتو قلبي حار.